أما بعد، عباد الله، يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. عليكم أنفسكم، الزموا طريق الاستقامة والزموا طريق الهداية، ولا يضركم من ضل عن سواء الصراط، ومن ضل عن الصراط المستقيم والنهج القويم، فكل محاسب على عمله. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وجاء عند الإمام الترمذي وأبي داود وابن ماجه من حديث أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه أنه سئل عن هذه الآية: عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، فقال: سألت عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: بل ائتمروا بالمعروف وتناهوا عن المنكر، حتى إذا رأيت شحا مطاعا وهوى متبعا ودنيا مؤثرة وإعجاب كل ذي رأي برأيه، فعليك بخاصة نفسك ودع العوام، فإن من ورائكم أياما الصابر فيها مثل القابض على الجمر، للعامل فيهن أجر 50. وما قد يفهم من الآية والحديث أن الإنسان عليه نفسه، وأن هذا يفهم منه ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فليس كذلك. وقبل ذلك الحديث في سنده مقال، لكن لألفاظه شواهد تشهد لها. وما قد يفهم منه أو من الآية أن الإنسان عليه نفسه ويترك الأمر بالمعروف أو غير ملزم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فهذا غير وارد. بل في الحديث نفسه: بل ائتمروا بالمعروف وتناهوا عن المنكر، ففيه الدعوة إلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ثم بعد البلاغ. وبعد ذلك إذا لم يسمع المنتصح ويستجيب فلا يضرك، وعليك نفسك ومن لك سلطة عليه من أهلك وذوي قرابتك، وكلكم راع ومسؤول عن رعيته. فالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أصول ديننا العظيمة: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ولكن المراد كما سمعت أن الشخص يأمر وينهى ويعلم ويدعو إلى الله على بصيرة من أمره، ثم إذا لم يستجب من لم يستجب من الناس فلا يضيرك ولا يضرك، وأنت مسؤول عن نفسك. وروي عن ابن سيرين رحمه الله أنه سمع رجلا يسب الحجاج بن يوسف، فقال: مهلا يا ابن أخي، إنك إذا وافيت الآخرة كان أصغر ذنب ارتكبته أشد عليك من أعظم ذنب ارتكبه الحجاج، بمعنى أن ذنبك وإن كان من الصغائر فأنت محاسب عليه، بينما ما يفعله غيرك من الجرائم والكبائر فهو مسؤول عن نفسه. نعم أمة الإسلام، إن أنفسنا من أغلى ما يكون علينا، نفسك من أغلى ما تكون عليك، فلا تغرر بها. ونحن في زمن عظمت فيه الفتن واشتدت فيه البلايا والمحن، القابض فيها على دينه كالقابض على الجمر. وإذا كان يحزنك الواقع ويحزنك تلك المناظر المؤلمة النازلة بالمسلمين، فإن تألمك وحزنك إنها مشاعر عظيمة عند الله،
ودليل خير في قلبك. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. فلا يغرنك عبد الله في طريق الحق قلة السالكين، ولا يغرنك في طريق الباطل كثرة الهالكين. أنت الجماعة ولو كنت وحدك. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. كن غريبا وطوبى للغرباء، ومن أصابه الضعف والخور وكذلك ضعف أمام ما يراه من انتفاشة الباطل فإنما يضر نفسه ولا يضر أحدا سواه. إن هذا الطريق عباد الله طريق الحق، تسقط فيه أسماء وتعلو أسماء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. قال العلامة بكر بن عبد الله أبو زيد رحمه الله: إن المراهنة على اندثار هذا الدين بشعائره العظيمة وفرائضه بل وسننه مراهنة خاسرة لم تفز يوما منذ زمن أبي جهل حتى زمن أتاتورك، ولكنكم تستعجلون. واعلم ثبتك الله أن الإسلام لا يموت، لكنه يمر بفترات تمحيص ينجو فيها أهل الصدق ويسقط فيها مرضى القلوب في أوحال الانتكاسة، فاصبر واحتسب. ومن هنا فلا يهولنك عبد الله، لا يهولنك ما تسمعه في وسائل الإعلام وغيرها من انتفاش الباطل وأهله، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. ولا تفكر كيف يزيل الله هذا الباطل، وإنما فكر كيف تكون على الطريق الصحيح، وكيف توافيك منيتك وأنت على ثبات على دينك وما فيه نجاتك وسعادتك. أهلك الله تبارك وتعالى النمرود ببعوضة، وأغرق فرعون بالماء، وأهلك الأحزاب بالريح، وكم سقطت من إمبراطوريات وطغاة في الغابر والحاضر، وبقي الإسلام شامخا ترفرف رايته، وبقي الإسلام عاليا صافيا نقيا. نعم أمة الإسلام، ويكفي في الباطل ضعفا وانهزاما أن أهله في أوج قوتهم لا يستطيعون نشره إلا بالتزيين والتلبيس والشبهات وبالأموال والإغراءات، وكذلك بالقمع وقوة السلاح، بينما الحق يكفيه شرفا وقوة أنه ينتشر في أشد مراحل الضعف لحملته، فهو دين الحق، ودين الحق إذا حورب اشتد وإذا ترك امتد. الحق أبلج والباطل لجلج. نعم عبد الله، إذا حذرناك من الباطل وأهله فليس ذلك لقوته، وإنما لضعفك أنت ولعدم الحصانة الكافية لديك، كالذي يسبح في بركة صغيرة فيغرق فيها، ليس لكبرها وعظمتها وإنما لعدم مهارته في السباحة. فما أحوجك عبد الله أن تثبت على دين الحق. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل. تثبت مهما عظم الطغيان واشتد الجبروت. امرأة فرعون ثبتت وهي تحت أعظم طاغية، وكذلك أصحاب الأخدود ثبتوا أمام ذاك الطاغية، فأبقى الله ذكرهم حيا وأصبحوا أسوة وقدوة، وهلك أولئك الطغاة إلى مزبلة التاريخ. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. عليكم أنفسكم. ما أحوجك أيها المسلم الكريم وأيتها المسلمة الكريمة إلى أن تتمسك بتعاليم هذا الدين، وأن تأخذ به من جميع أطرافه، وأن تقبله في كل صغيرة وكبيرة، وتقبله لك وعليك، وكذلك تمتثل له في جميع مجالات الحياة، في العبادات وفي المعاملات وفي الخصومات والنزاعات، وإن كان غيرك قد ضل سواء السبيل وظن
أن الدين إنما هو صلة بين العبد وربه، وهو لنقاء الروح والقلب. وأما جانب السياسات والاقتصاد وكذلك الخصومات والمعاملات فهذه تستقى من زبالة الأذهان ونخالة الأفكار. من كان هذا ظنه ومن كان هذا اعتقاده فليراجع إيمانه، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. حكى الله تبارك وتعالى عن بني إسرائيل الذين آمنوا ببعض الكتاب وكفروا ببعضه الآخر، فقال جل وعلا: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ نعم، فهؤلاء جزاؤهم ما سمعت في الآية الكريمة. أرأيت لو أن إبليس الرجيم قال: يا رب أنا أطيعك وأعبدك وكذلك أكون عابدا لك، ولكن أعتذر عن السجود لآدم فأنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين، هل يقبل منه ذلك؟ فكيف تظن عبد الله أن يقبل منك أن تقبل على الدين في العبادات وأنه في زوايا المساجد ثم تترك تحكيمه والاحتكام إليه؟ إنك بأمس الحاجة إلى أن توطن نفسك على أن تحتكم إلى الشريعة الغراء وإلى كتاب الله وسنة رسوله في كل صغيرة وكبيرة من أمور حياتك وشأنك في هذه الحياة. وإن كان غيرك لا يقبل وإن كان غيرك لا يسلم لا يضرك ذلك. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. الزم غرز الاتباع واحذر الابتداع، ولا يضرك من ضل عن سواء السبيل واتبع كل ناعق وساوم في دينه وعقيدته. أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ قال ابن بطة رحمه الله: إنا لله وإنا إليه راجعون. عشنا إلى زمان يقلد أحدهم دينه وكذلك إيمانه من لا يأتمنه على التافه الحقير من الدنيا، على التافه الحقير من الدنيا. فما أعظمها من مصيبة أن تجد بعض الناس يأخذ دينه ممن لا يوثق به في أمر الدنيا، لا يوثق به على الدينار والدرهم، ولا يوثق به في الكلمة يحكيها، فكيف ترضى أن تقلده دينك؟ إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. إن كل واحد منا يعلم كيف يأتي أموره في هذه الدنيا وما يحتاج إليه يرجع إلى أهل الاختصاص، فما بالك في جانب الدين تأخذه عمن هب ودب ودرج، وهو أغلى ما يكون وهو أعظم نعمة أنعم الله بها عليك تبارك وتعالى. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. الزم تحري الحلال واحذر اقتراف الحرام، ولا يغرنك أن فلانا من الناس قد ملك وبنى وعلى وسلب ونهب، فالدنيا في حلالها الحساب وفي حرامها العذاب. الحرام له تبعات، فالزم القناعة بما قسم الله لك من الحلال الزلال. هي القناعة فالزمها تكن ملكا لو لم يكن منها إلا راحة البدن. وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن؟ اقنع بأيسر رزق أنت نائله، واحذر ولا تتعرض للإرادات، فما صفى البحر إلا وهو منتقص ولا تعكر إلا في الزيادات. لا تؤثرن الفاني على الباقي. قال مالك بن دينار رحمه الله: لو كانت الدنيا من ذهب يفنى والآخرة من خزف يبقى لكان ينبغي للعاقل أن يؤثر خزفا يبقى على ذهب يفنى، فما بالك والدنيا خزف يفنى والآخرة ذهب يبقى. فاحرص على إصلاح نفسك
وعلى نجاتها وسعادتها. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. أستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. أما بعد، عباد الله، سمعتم وصية ربنا تبارك وتعالى: عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. الدرب طويل يحتاج منك إلى ثبات حتى الرحيل، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ومما يعينك على تحقيق هذه الغاية أن تكثر من تلاوة كتاب الله تبارك وتعالى، ومن القراءة في سير الأنبياء وتراجم الأئمة والعلماء والعظماء ممن ثبتوا على هذا الدين حتى أتاهم اليقين من رب العالمين. وقال الذين كفروا: لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك. وقال جل وعلا: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. فالقراءة في سير الأئمة الأعلام وفي كذلك سير وتراجم العظماء ممن حملوا هم هذا الدين وثبتوا عليه لا شك أنه يعطيك طاقة ويعطيك اندفاعا إلى الثبات والتمسك، ولا يغرنك بعد ذلك كثرة المتساقطين والمتهافتين. وهكذا أيضا عبد الله تحتاج إلى أن تحضر وأن تكثر من الحضور في مجالس العلم وفي كذلك مجالس الذكر، ففيها الحياة للقلوب وفيها التثبيت بإذن الله تبارك وتعالى. وفي هذا الدرب تحتاج إلى أن تتخذ الرفقة الصالحة والبطانة الناصحة التي تكون عونا لك على التمسك بتعاليم الدين والثبات عليه حتى الممات. فالمرء على دين خليله، والصاحب له تأثيره. الصاحب ساحب، ومن جالس جانس. فلا تصحب أخ الجهل وإياك وإياه، فكم من جاهل أردى حكيما حين آخاه. يقاس المرء بالمرء إذا ما المرء ما شاه، وللناس على الناس مقاييس وأشباه، وللقلب على القلب دليل حين يلقاه. وقد أحسن من قال: اختر صحبة تخجل أن تفعل بينهم ذنبا، واحذر من صحبة تخجل أن تفعل بينهم طاعة. اختر صحبة تخجل أن تفعل بينهم ذنبا. هذه هي الصحبة التي تعينك على الاستمرار والثبات على درب الخير. تخجل أن تفعل بينهم ذنبا، تخجل أن تتهاون بصلاتك لأنهم سينصحونك. أهل التقوى أقل الناس مؤنة وأكثرهم معونة، إن نسيت ذكروك وإن ذكرت أعانوك. نعم، تخجل أن تنظر بينهم إلى النساء الكاسيات العاريات، تخجل بينهم أن تسمع إلى الأغاني والمزامير والمجون، تخجل بينهم أن تشرب المسكر بل والدخان. فهذه رفقة صالحة تحتاج إلى أن تتخذهم رفقة وبطانة حتى يكونون عونا لك على هذا الدرب. واحذر من صحبة تخجل أن تفعل بينهم طاعة، فهذه رفقة سوء وبلاء. أن تخجل أن تفعل بينهم طاعة، تخجل أن تقوم للصلاة المفروضة لأنهم قد تركوها، تخجل أن تنكر عليهم مشاهدة الأفلام وكذلك المسلسلات التي اشتملت على المنكر وعلى النساء الكاسيات العاريات، تخجل أن تنهاه عن سماع الأغاني والمزامير، تخجل أن تشيد بالحق والخير وأهله وأهل الفضل. فهؤلاء جلساء السوء والبلاء، فر منهم فرارك من المجذوم والأسد. فانظر عبد الله
من تجالس ومن تتابع ومن تشاهد، نعم في وسائل الإعلام والتواصل أو كذلك في الواقع، تعرف من تكون، فالصاحب له أثره. وكذلك النظر في تلك المواقع وفي تلك الشاشات التي تبث الشبهات والشهوات لها تأثير عليك ولا بد. ذكر العلامة ابن العربي المالكي رحمه الله عن شيخه الغزالي قال: أمرضه الشفاء، أي كتاب الشفاء لابن سينا، وقال: ابتلع الفلاسفة ولم يستطع أن يتقيأهم. هذا وهو عالم، ومع ذلك تأثر بما طالع فيه. وذكر الحافظ الذهبي رحمه الله في سير أعلام النبلاء في ترجمة ابن الريوندي أنه كان يجالس الملاحدة وغيرهم من أهل الضلال، وإذا عوتب قال: إنما أريد أن أعرف أقوالهم. وبعد أن كان موصوفا بحسن السيرة وكثرة الحياء انسلخ من ذلك كله. ويقول عنه الحافظ الذهبي رحمه الله: ملحد عدو لله. وقال أيضا في ترجمته: لعن الله الذكاء بلا إيمان، ورضي الله عن البلادة مع التقوى. فالشبه خطافة والقلوب ضعيفة، ولا تقل أنا أنظر وأنا أميز بين الحسن والقبيح وبين الحق والباطل. قلبك ليس بيدك. إن الإسفنجة إذا أخذت ما أمامها من العفن والقدر، فإنك إذا عصرتها لا تتوقع أن ينزل منها العسل، وإنما تخرج ذلك العفن. وهكذا من يشغل وقته وأوقاته بالنظر إلى تلك الوسائل وتلك الشاشات وما فيها من أباطيل وشبهات، فإنه يضر نفسه. عبد الله، إنك بأمس الحاجة في هذه الحياة إلى أن تصلح نفسك، وأن تسعى جادا إلى الأخذ بالأسباب التي تكون عونا لك على صلاح نفسك واستقامتها وهدايتها. عليكم أنفسكم، لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إذا أنت فعلت ذلك نفعت نفسك، أنت المنتفع بذلك. فمن أبصر فلنفسه، إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أخل بذلك فعلى نفسه جنى. فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. وفي صحيح الإمام مسلم من حديث أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله: يا عبادي إنكم لن تبلغوا نفعي فتنفعوني، ولن تبلغوا ضري فتضروني. ثم قال: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. عبد الله، إن نفسك من أحب ما يكون إليك، فلا تغرر بها، إنما هي نفس واحدة. اسعى جادا في صلاحها وإصلاحها واستقامتها على الدين وعلى الشريعة الغراء، تسعد دنيا وأخرى بإذن الله. واحذر أن تترك ذلك فيجتمع عليك عند الموت حسرتان: حسرة الموت وحسرة الفوت. أسأل الله أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى، وأن يختم لي ولكم بالحسنى، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر كتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين، واخذل من خذل كتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم واجعل خير